رجع العرض مال ال coccyx الكوري، رجع العرض عليه. هاي من يسوي له هيك عود يعني اصلي؟ لا، هاي المعلومة خطأ. هو الاصلي والعادي كله يصير قوامه هيك. الاصلي الكوري ما ينعرف من هاي الحركة. فتحه وحده بيلي جوا، هاي فتحه وحده بيلي جوا، مو فتحتين. هذا الاصلي مالته. السيروم شلون نعرف الاصلي من العادي وبيش سعره وشنو العرض؟ طبعا انتم ليش ما تضيفون على التليجرام ولا انستغرام واليوتيوب؟ يعني اكو تليفون ما بي يوتيوب؟ راح اخلي لكم اليوزرات وان شاء الله تضيفوهم. السيروم شلون اعرف الاصلي من العادي؟ قوامه متوسط، لا تخين كلش ولا خفيف، هذا قوامه. هاي اللزقه ما تصير فاتحة، اما العادي اللزقه ما تصير شلون لون الباكيه طوخ تصير. فامانه الله ورسوله، امانه الله ورسوله، اصليات كوري. سعر العرض سيروم ب20، كريم ب20، غسول 15، يعني ب55 سعر العرض، اللي هو ينطي نضاره البشرة، ينطي تفتيح البشرة، ينطي تجديد السطح البشرة، يشتغل على الخطوط، يشتغل حتى على التجاعيد، يشتغل على التصبغات. الاشياء الكورية شغلتها تطول هواية من شهرين الى 3، بس نتائجها مضمونه وما بيها شيء سلبي، كل اشياءها ايجابية. صح تطول بس تعطي نتائج حلوة. سعرها 55 وهي التوصيل 60. بتضيفوا التطبيقات ذني قبالكم بالشاشة يا معودين.